دي شقتنا التانية. ده ريسبشن. دي مساحتها 190 متر. ده الفيو بتاعها. معلش عشان هما شغالين في الواجهة بس. ده كده الفيو بتاعها. ده كده ريسبشن. نخش بقى على الغرف. اول غرفة على الناصية اهي. ده المطبخ. نخش بقى على الغرف اللي جوه. ده حمام. هو واسع بس عشان الدنيا ضلمة شوية. دي غرفة. ده كده حمام. حمام كبير. خش على الطرق اللي جوه. ده الحمام التاني. وهو واسع بس عشان الدنيا ضلمة شوية. ده المطبخ. نخش جوه. ده حمام تالت بتاع الغرفة الماستر. دي الغرفة. دي الشقة. ده ريسبشن. ده باب الشقة. السلام عليكم.